ربي يسهل على رب موريتانيا ديك، ربي يسهل. انا نهضر على الجزائر، واش راح نربح معاها موريتانيا زبي؟ واش راح نربح معاها؟ نهار جات تاع الطليان هذيك ولد القحبه يا تبون، نهار جات ميلوني القحبه تاع الطليان هذيك، نهار جات للجزائر ناكت دات الغاز تاع الجزائر كامله. على الاقل كون قلت لها انا ما نعطيكش الغاز حتى تبني لي شركات هنايا مقابل الغاز. اضعف الايمان هذا يا ولد القحبه يا تبون النقش، اضعف الايمان انك دير واحده بواحده، ماشي انت تنفر les clients ولا حاجه. قال انت client دير الغاز، معليش اختي نعطيك الغاز، ندير معاك contrat نيكمو تاع 50 سنه، ولكن ديري لي مشاريع هنايا مقابل. ما تحقش رب الصوارد، الغاز مقابل المشاريع. كي زبي طهاري ما قراش، طهاري ما قراش ويعرف الزبي يبيع ويشري. كون خليت ربي انا على هبطت الزبي هي مولي مو ميلوني هبطت كون هضرت مع زبي هنا برك. انا كون جات عندي الميلانو، هي ساكنه في روما، كون جات عندي هنا الميلانو كون تفاهمت معاها، نقول لها اسمع يا بنت الناس، الغاز دي ربو، حنا والغاز الجزائريين وما عندنا لا غاز لا زبي. صحاب خاصة صحاب الدواوير والحمرة والبعرة اني يكموا الغاز ما يلحقهم. ما ديري حاجة يا اختي العزيزة يا القصيرة تاع زبي، اسمعي، ادي رب الغاز بلاش والتيو حنا نيكمو بصواردنا اديه. المهم حلينا رب المشاريع برك. هو عندنا الزب الجزائريين راهم بلا خدمة بلا زواج، وناكهم التبنيط، وناكهم التبنيط. الشعب الجزائري 40 مليون قاعد يبنيط على وجه ربي، ديري لهم رب شركات باش يتزوجوا. الشعب الجزائري الشباب كله هو اللي يمد في القريصه تاعو على جال دراهم. على وجه ربي حلينا وزينات. انا ما نقولكش حلينا وزينات تاع فيراري، ما نقولكش وزينات تاع لامبورغيني، ما نقولكش وزينات تاع البورش يا زبي، غير تاع الفياط تاع زبي هذيك، غير الفياط. ديري لنا واحد في قسنطينه وواحد في العاصمه وواحد في وهران، وتاع الغرب يخدموا كل في طيزمو ولا وتتنحى الازمه. اعطاها الغاز، اعطاها الغاز مقابل واش؟ باش يهبطوا زبي انايا، على خاطر عن قريبا محبين يهبطوني. ياك هبطني يا وحد النقش تاع تبون يا الزايده، نفرضوا راك هبطني، واش حدير بزبي انايا؟ راح تنحي الازمه تاع الجزائريين؟ راح يحبس تبنيطه زبي؟ راح تحبس العطايا كي تهبطني انا يا وحد النقش؟ جاتك فرصة، جاتك ميلوني الزبي حتى للجزائر بيها بالسليب تاعها وما قدرتش ت profiter l'occasion. قال اخويا دي رب الغاز بلاش، المهم حلي لي مشاريع هنايا يا واحد القصيره، يا واحد القحبه قصيره يا زبي، مرا قد هك ودخلته لك، حشاتها لك ناكت contrat تاع 40 سنه ب4 دورو ال mètre cube، ومع الاخر قعدت فوق الزبي يا تبون النقش، وجاي تتمنيك بالناس تقول لهم عيدكم يا رمضان مبارك، رمضان مبارك. تحياتي اخت ساره ربي يحفظك. ما رمضان مبارك للجزائر والاستقرار، استقرار تاع اختك. والله الجزائر على وشك حرب، نيكمك يا تبون ويا شنقريحه. والله الشعب الجزائري هذا اصبح قنبله مؤقته وسينفجر قريبا، اقسم بالله سينفجر، لم يبقى الكثير. جيت تمنيكو بالناس ندير لهم جامع ولا العطاي هذاك تاع شنقريحه هابط لتام الراس قاعد يتيري بوم بوم، قاعد يتيري في السلاح زبي. لما دراهم الشعب الجزائري كل ناك بيهم العقارب، قتل العقارب والحناش اللي كاينين في الصحراء كل قتل ربهم. مهابل تاع زبي اللي حاكمين الجزائر هذو. يا ربك يا الشعب فيق، يا ربكم فيقوا يا الشعب الجزائري.